لحقناش وردينا بالهم وليه الهم مش راضي ودفعنا الثمن العالم دفعنا الثمن العالم وما فيش عالم ببلاش الدنيا جامعة مش مدرسة فيها العالم بالكون فيها اللي واضح قوي وفيها اللي مش مفهوم الدنيا جامعة مش مدرسة فيها العالم بالكون فيها اللي واضح قوي فيها اللي مش مفهوم وعشان تعيشها سايسها وابتديها واكسب يوم ورا يوم ورا يوم وعشان تعيشها سايسها وابتديها واكسب يوم ورا يوم ورا يوم الدنيا جامعة مش مدرسة فيها العالم بالكون فيها اللي واضح قوي فيها اللي مش مفهوم مش مدرسة فيها العالم بالكون فيها اللي